شبابي هاي، شبابي هاي. اليوم بدنا، اليوم الحلقة الثانية لألي بالنكت البيخة. وبتمنى تعملوا like، share، subscribe على my channel. okay، بتمنى بتوصلوا لي 500 like بس، ما بطلب اكتر. بس please اليوم بدكم تسمعوني كتير منيح. اليوم في نكت بيخة كتير. اسمع، في قارة أوروبا بالحياة، ما في قارة أوروبا، ما في قارة أوروبا، قارة أوروبا، قارة أوروبا صار اسمها سيلفر أوروبا. هيدا أول نكتة. في شي بالحياة اسمه بس، خلص بس، صار اسمها بس مباشر. okay، في شي واحد اسمه اسماء. قام قالوا لها واحد اجى عندها قال عندك اسم معين؟ لانه اسمها اسماء، ما عندها اسم معين. يلا bye.